السالفة؟ وين الوادم؟ اي استاذي، طبينا المنطقة سكتناها. ادري غير ابو دنقي وابو دكي وابو طمره. هلا هذا الجديد، تعال حبيبي تعال. تعال تعال، ايش عندك منطقتنا؟ يعني فلوس؟ صيد نبق، شنو شاري فلوس؟ جيب لك. شنو ما؟ صيد نبق، جيب. تعال تعال تعال. يا عمو صار. مالوحك انزل، تسوي تسريحه وما بعد اسويها. ماشي. تعال ولك تعال، لابس بدي وطب للمنطقة. انزع انزع انزع. لا، عم اريد البدي. انزع انزع يلا. تعرفون انا يا وين؟ يا ولدي. انا ما انا جوقي. ايه شوقي، على كيفك، لا تندعمين. ما تحسسون علي، تعرفون انا اخويا وين؟ يا عباس. يا عباس. عباس عضلة. تعال اقول لك. ها عمو. اوديها عباس عضلة. كيف عليكم عابتكم؟ ابوزي ابوزي، ها ذاك يا ابوزي. ابوزي ابوزي ابوزي. ايه. ابوزي ابوزي. يا هو. شلون ولد؟ يا هو. بسطاني. يا هو، شو تقول؟ بسطاني ولد. انا موجود، اكو واحد يبص ليش؟ بسطاني اخذ هدومه وفلوسي ونمشي وقهوشته وطلعنا ابوك منها. ها. والله. قوم يا هو، دليني بيهم. يلا مشينا. تعالوا تعال، هم ذول ضربوك اللي وراي؟ ايه، هذول طقوني. ابقى انا عارفين شلون اتفاهم ويا هاي الشكولات. غزرعته. السلام عليكم. هلي. انت ضربت اخوي؟ انا ضربته وانا بوقت فلوس، ايش رايك؟ عشان هاي. ولك؟ ها. انا مو قلت لك لا تشيل فلوس؟ الفقر حلو؟ إيه، الحق الفقو. بس دقيقة بس، خلنا انا عارف شلون اتفاهم ويا دقيقة، 5 الشباب. دقائق، اي شيء زين. أوكي. وتعال. السلام عليكم. عليكم، ايش رايك؟ ولك يا ضرب اخوي. انا ضربت اخوك، انا خرب شعره، يلا روح يلا. هاي. ولك ليش تسوي تسريح؟ انا مو قلت لك كذا راحة شوي حلوة؟ ايه صدق. قبر حتى بس انا عارف شلون اتفاهم حلوة. ويا الشكولات، انت مجال. ولك؟ غزرعته. السلام عليكم. وعليكم السلام. لا تقول ولك وسلم عدل، ايش رايك؟ احترمك انا، انت مثل اخوي الكبير. يا ضرب اخوي. انا ضربته وانا اخذت التيشيرت، يلا. مو قلت لك الفقر حلو ولازم تطلع دوم عريان بالشارع؟ اي والله حتى الدنيا حارة منا وغاد. إيه، حلو. بس شوي اتفاهم ويا هاي الشكولات. يلا الكيوب المساحة راوينا بس جعبل علي. دقيقة. قوموا. اخوان. شوف شو اسوي بيكم. تدرون اذا طقيتوا بعد شو يصير؟ يصير. سمعوا. يصير يعني. سمعوا. والحام زبتي بعد ما يقدر يسكتني. خوش وتفضل، انت هاي تفيدك، وهذا سويت الدراجة لان الفلوس ما شايل. واعذرونا على التقصير. وديك وديك وين؟ هذا البدي. جيب. شوفوا بدن اللي امشي عليهم. يلا يلا. ولا طب لا تشوف ناطق بعد، خوش؟ خوش. زعلان منها، يلا. احنا ما نتعرف. يلا، زعلان. Thank.